السلام عليكم الاخوان، حياكم الله، نتمنى تكونوا بخير وعلى خير. فيديو جديد، معلومة صغيرة ان شاء الله. عندنا هاد فولكس فاغن هذا T5، فيه المشكل kilométrage ما باينش، يعني كيعطي غير دوك الشريطات بحال الشكل داك المشكل اللي تيكون في المرسيدس، فهمت؟ وسولت client، normalement client كنعرفو، ماشي حقاش بعض المرات تقد يجربوا يبدلو ال kilométrage كيطرا هاد المشكل هذا، وانما ما جربوا حتى حاجه. عييت ما نشوف، حليت ال tableau complet، شفت ياك ما كاين شي مشكل داخل. صراحه ما لقيتش الحل، ف جبت واحد الطابلو اخر غادي نركبو، نبروغراميه ونجربو الله ان شاء الله. So ال tableau اللي جبتو، اللي شريت، المهم ركبتو دابا provisoire باش نشوف. كيما نشوف هذا يعني شاد kilométrage avec Fahrsperre. المهم l'immobilizer راه خدام normal، لحقاش مازال ما بروغراميتو ال kilométrage. المهم نجربو نبروغراميه ونشوف. المهم هذا هو الطابلو اللي شرينا. المشكل اللي كاين هو فاش ما كيكونش عندك الساروت خصك ضروري تقرا l'EEPROM باش تعطيها ال abrites باش يمكنلو يدخل service mode. حليتو دابا، وهذا l'EEPROM عندهم بالجهة الأخرى، EEPROM عندو هنا لتحت. خصنا نحل هادو باش نقراو l'EEPROM ونعطيوها l'abrites، وعاد هو عاوتاني يدير لنا واحد l'EEPROM أخرى، وديك l'EEPROM اللي نديرها خصني نكتبها باش عاد يدخل، باش عاد l'abrites يدخل service mode باش يمكننا نكلونيوه. هنا هو حيدتو. المهم fais attention، كاين display سنة اللي قد تهرس ولا السميطة غادي تقطع. و l'EEPROM هي هادي 24C64 يمكن ولا شحال هاديك. المهم هادي نقراوها نعطيوها l'abrites باش غادي يمكن له يخدم لنا سميتو، باش غادي يمكننا نكلونيوه. المهم درت crocodile VVDPROG باش نقراوها. هو قرا لنا دابا هادي، دابا هذا نصالفيو desktop cluster. TFF EB. Okay، دابا خصنا عاوتاني نمشيو للطوموبيل، نحيدو هادشي هذا ونمشيو للطوموبيل باش نقراو ب l'abrites. دابا درنا ركبنا عاوتاني كملنا الطابلو، نجيو l'abrites. المهم هذا راه provisoire، تنجيو هنايا fly. نجيو هنا بال CAN نديرو enter service mode. هنا ما غيدخلش. Okay، do you want immobilizer is active، لحقاش ما كاينش الساروت. Do you want to retrieve if you don't have working key from the car you will need to read conf data with programmer and generate service blah blah. Yeah. Cannot enter bootloader, you need to modify the command of the problem, please load. دابا نديرها وغنعطيه دابا داك l'EEPROM، غنعطيه داك l'EEPROM اللي قرينا T flash T. شنو درت له داك T5 اهو طرق trying to reflash. دابا راه ريفلاش عليه واحد. Okay، هو. Kloster. Kloster. T5 Hybrid is modified. Mod. Okay. Speichern. قالك please pressure. دابا نمشي عاوتاني للبيرو، غادي نكتب هاد ال conf data اللي دار لي هو، وعاد نجي ندخل له عاوتاني ب service mode. So غنعاود كونيكتيت هاد ال EEPROM. غنجيو هنا ونعطيو داك ال file اللي عطانا ال Abrites، desktop، او Abrites track، ونديرو write. Okay، راك شنو يمكن هنا نشوفو تا la différence. شنو دار Abrites؟ ما دار والو. جا لهنايا وهاد les lignes هادو، les adresses، ردهم FFF. ماشي FFF هنا. صافي، دابا نمشيو نركبو عاوتاني في سميتو في الطوموبيل ونشوفو. Okay الاخوان، هذا هو ركبتو دابا. كيلومترات مازال خصني نموديفيهم، لحقاش الاخر l'original فيه غير شي 117,000 تقريبا. خصني نشوف modifier وسميتو. ودابا شنو غنديرو؟ غنجي لهنايا l'Abrites، نجيو enter service mode. Okay، ندير contact، نديرو enter service mode، راه تكتب، وغندير load from. غنعطيه دابا ال immo data اللي سالفيت ديال الاخر، اي كلوستا immo original. وهذا غندير update immo data. راه قالك done. دابا نجربو، خصها démarrer normalement. انا الحمد لله راه ديماريت. دابا نجيو نموديفيو سميتو kilométrage. Kilométrage عندنا ال millage عندنا 117,952، 117,952. نديرو recalibrate. Okay، normalement دابا نكتبهم. شوف، تسناو service. ولا غير انا كاع نقرا ديال ال mileage. هنا عطات 117,952، 953. كلشي مزيان الحمد لله. دابا بقينا غير نمونطيو هادشي كامل ونتوكلو على الله، نديرو بها شي دويره و normalement راه كلشي مزيان. المهم الاخوان، الحمد لله مونطينا كلشي دابا، يعني كلشي مزيان الحمد لله. تيستينا هذا طابلو راه خدام، kilométrage هما هادوك، كلشي مزيان الحمد لله. يعني دريت هو هذاك. كان هذا هو الفيديو ديالنا ان شاء الله ديال. المهم الحمد لله يا اخوان، السيارة مزيانه، ال kilométrage هو هذاك. هاد سميتو ديال الديزل تا هو مزيان. في الاول كان نسيت ما قلتها لكمش، يمكن كان بعض المرات يعطي full، بعض المرات يعطي réserve على حسب. فالحمد لله كلشي مزيان. فنتمنى المعلومات تفيدكم ان شاء الله، وتحية كبيرة للاخ مهدي، مهدي الزنداوي، صديقنا من الفقيه بن صالح اللي تيدير السوارت و les calculateurs. تحية كبيره، ما كيبخلش علينا صراحة بالمعلومات. ثم الواحد كيسولو ما تيتعطلش علينا. بارك الله فيه وبارك الله في جميع الاخوان، والى فيديو قادم ان شاء الله. السلام عليكم.